انا باش نوريكم الكرهبة اللي شريتها. شنو هذا خي؟ هذا مان. هذا المان. هذا المان. اي. هذا تحطي فيه فاليجات، تحطي فيه اللي تحبي، علفة. خرطان. خرطان. ما شاء الله. شو اسمها هي هذه؟ تاع مفاتيح. هاي bagage ها يعني ما شاء الله. ومشتها زاد تاع زيتون. اي ما كل شاء شيء الله. متوفر. هاي ايش السيريه كبدي تونس هكا. هذا شنو؟ الزيت. هاي. هذا الزيت. هاي وسكر، ترى سكر الماء. هاي. ابدي بدي صوابعك، الله واحد من. هذا شادين به ال stop خاطر يطيح، شديته هنا باش ما يطيحش. chaque كيف كيف عملنا له واحد زاد كيف كيف على ما ياتي. اي. ماشي، تعالي تعالي دوري منه. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الصاله تاعها ماشي ما شاء الله. تكري فيها انت؟ آه نكري فيها، كانت مكريه العائله، فوضى فيها. لا والله عندك الحق، مسكينه فوضى. والله هزوا فيها عنز في بالي ولا زوز عيس حتى. درا الميز يلعب بالكرة. هنا يعني. والله كان بعرب الحق. شفت؟ هاي. هاي فهمت. صلي على النبي، يتحل الباب سهل ما هو. لا الباب هكا راهو مكسر. لا لا، تو سكر هذا يتسكر. هذا يتسكر هاي. هاي بر بديك بر. لا هذا ما يتحلش، هذا كيف؟ مربوط بخيط. هذا ما يتحلش، ما أنا منين يدخل الشوفير؟ ويدخل من غادي. هاي. هذا الضوء هذا خشمها من قدام. هاي صلي على النبي. الضوء هذا فيه بالله، هذا ما فيهش. نضطر نتفاهموا في سومها هاي. ها تفرجي على الموتور، تفرجي على الموتور، هذا صلي الموتور. على النبي. ابعدي على الصهد. لا سخونة، ايش بعريان؟ هاك carburateur. كربراتور. هاي هاك carburateur، هاك batterie، هاك. هاي. امورها واضحه، رادياتور، كل شيء. ما شاء الله، تبعدي يا طفل ابعدي. امورها تبعدي. واضحة من لا يعني نشري ونربح. لا لا، رابحه زاد. ترى اطلع باش تورينا الصلاة على النبي، ايش بيه؟ هاي فوقها فيستا هي. هاي فيستا هاك مغطي بها الكرسي. بسم الله. كيفاش يركب السفار؟ يزيد ضربه اخرى هيك. هاي الحبل الازرق هكا شنو حكايته اللي ورا ظهرك؟ هذا ربط به الكرسي الباب، خاطر الباب كي نبدا نسوق ماذا بيه بيديا بزوز. كيفاش تزيد تسوق واحدة ترى؟ تزيد دوره كبيرة ولا كذا، فهمتي؟ صلي على النبي. وشنو كان الاحمر غادي؟ هذا الاحمر هذا كاس، ساعات نعمل شربه ماء ولا لا حاجة. تنسى بسم الله. آه. ايوه هاكي اللوطه شنو هي؟ هذه بتاع هو ساعات. ما تقوليش هكا تراب ولا لا؟ تراب ولا شنو؟ تراب ولا شنو؟ هذه شنو هي البلوزة اللي محطوطة على الكرسي؟ هذه في ستي لابس فيها في الشتاء، وتو الصيف انا نحيتها على غطيت بها الكرسي. وكيفاش يهبط الشوفير؟ ها كيفاش يعمل. بسم الله شبح تبارك الله على الفخامة هذه، من عام قداش هذه؟ série 22. 2022. série 22 مش 2000. قداش اللي معناها؟ نعيهم ل 2022 برك، هذه من عهد هتلر، هذا يمكن قبل حرب الفيتنام 22. الله.